ديال واحد المارشي ديال لي ليغوم، مارشي امبولون. هو هذاك فو ريغاردي مورا الجامع ديال لي زاميكال. سي ان مارشي امبولون. Alors pour pas taquiner les gens, je vais le filmer de loin parce que c'est un peu sensible هذا البروجي. هذا سي ان مارشي. الناس ديال كيدير راه تيعرفوه، كاين مورا الجامع ديال لي زاميكال. الناس هنا تيبيعوا الخضره، الله يحسن عوانهم، دي جون اللي بغاو يخدموا على راسهم. هو هذا راه الناس تيعرفوه دابا. لا بليبار دابا سادين. ها هو تيبيعوا هنا، تيبيعوا الخضرات الديسير، الحوت، السرديل، كلشي تيتباع هنا. والحوانت ودوك لي كاغوس ديالهم، دوك الكروسات راه الكروسات هادو راه مصنوعين بلينوكس. سي ليجين، يا با دو بروبليم باسكو سي لينوكس. الوغ ما سكو جو بروبوز، هذا سي ان باركينغ هنا فين كاين هاد الكراس. سي ان باركينغ تابع للجامع. الوغ الناس ديال الجامع اللي تيجيو يصليو محرومين باش يستاسيونيو لي فواتور ديالهم هنا. سكو جو بروبوز بان البلديه تحول هاد الناس لهاد لو جاردان. هذا سي ان جاردان في لي زاميكال. سي ان جاردان كازيمون فيد، ابوندوني. لي جو ما كاينينش، يعني ما مستغلش من نهار تحلات هاد الجرده. وهاد الجرده ما مستغلينهاش الناس. ها هي من نهار تحلات، انا تنعقل عليها تحلات، تبنى ليها السور. وهاد الكريج اللي تتشوفهم فيغ كاري بلان دو 20 باغ 20 مليمتر. وهاد السور كله نهار تبنات، يعني ما حلات ميم با اون سيمين، ما لعبوش فيها الناس. ولي يعني يا با يو ان ديبار اون اوفرتور اوفيسيال لهاد الجرده. هاد الجرده ضايعه، يعني ما مستغلاش ما والو. حيت الناس اللي ساكنين هنايا لا بليبار سي لا بروميير جينيراسيون ديال اكادير. الناس اللي ساكنين في هاد الديور، الناس اللي ساكنين دابا في هاد الديور، سي دي جون ديال لا بروميير جينيراسيون، ديال الناس كبار، دي روتريتي. كاينين لي روتريتي ديال التعليم. هاد لي زون هادي معروفه بلي روتريتي ديال التعليم. كاين معلمين قراوني في مدرسه التقدم التطبيقيه في طربشت، قراوني في السبعينات. كاين اساتذه قراوني من 79 حتى 84، ديك 5 سنين اللي قريت في التقدم. والاغلبيه ديالهم ساكنين هنايا، ولادهم كبروا ومشاو لبلايص اخرين، على بقاو غير الناس الكبار لي غوتريتي. هادي يعني ما كاينينش الاطفال اللي يلعبوا هنايا. يعني هادي دابا نورمالمون il était mal calculé. نورمالمون quand on fait un jardin on le fait quand il y a des enfants صغار وداكشي. ميم واخا كاين هذيك المدرسه، جو بونس كاين هاد المدرسه القدام، ولكن دوك لي زونفون ما تيجيوش يلعبوا هنا، لان سي دي زونفون تيخرج ديريكتومون تيمشي لدارو. سي سون دي زونفون كبار 7 سنين 6 سنين. ما جو بونس با، انا ما عمرني ما شفت الدراري ديال هاد المدرسه تيلعبوا هنايا. الوغ سو كو جو بروبوز سي que هاد لو جاردان هذا دون جو في ريفينير باسكو فو كو جو ريفيان. هنا هادوك لي مارشون امبولون، البلديه تجي تحولهم لهنايا. سي ميو تجي البلديه دابا تحولهم هنايا. دابا هادوك لي مارشون خصهم يجيو يتحولوا هنايا، يجيبوهم لهنايا باش يتدرجوا شي شويه. منها عندهم اون كلوتور غرياجي توت اوتور كي سيكوريزي. عندهم دي بورت. كاين واحد الباب لهيه، هو واحد الباب غادي نوريه لكم. هو غادي يبان لكم واحد الباب. اتوندي سي با هادشي يبان لكم ولا كاين واحد الباب هنايا. اتوندي كاين واحد الباب هنا. هو هنا كاين اون بورت، بقاو يدخلوا منها ويبقاو يخرجوا. وكاين واحد الباب اخر من هنايا. جو فو مونطري. كاين اون اوتر بورت، كاين واحد لابورت اخرى من هنا جو بونس. فهذا اتوندي نو، كانت واحد لابورت وسدوها. هنا هي في اون بورت. نورمالمون كاينه كون سول بورت. افون يافي دو بورت. كانت ديك الباب اللي وريتكم لهيه جات جهه الجامع. وكاين هذا الباب هنا يافي اون بورت تسدات، لان يمكن مع الناس تشكاو، الناس ديال هاد الديور تشكاو على حساب الباب هنا باش ما يصدعوهم الناس. يافي اون بورت هنايا. لا بروف الحيط ديال هنا ماشي بحال الحيط ديال هنا في البني. هذا باينه فيه تبنى ريسامون، لان هذا الحيط هذا فيه هاد لي جوان اون بيطون. لي جوان دو مولون هادو تيتسموا جوان دو مولون. شتي تيتسمى لي جوان دو مولون. وهاد الحيوط يا با دو جوان دو مولون. شتي كاينش لي جوان، كاين غير الحجر محطوط، فهمتي. ولا بروف ما كايناش ديك لا كلوتور غرياجي هنايا. يعني كان هنا باب طلعوا الحيط وما داروش هاد البانو ميتاليك غرياجي بور كونتينيو لو غرياج، لانه ما داروش وصافي نساو. مي كاين هاد لابورت لي سوفيزون تبقاو يدخلوا منها هما السلعه اللي يجيبوا لهم السلعه، وبقاو لي ليفريو هاد الناس هنا يحطوا لهم سلعتهم. وكاين هنا كاين كوم اون سورت دو رومبوان، غادي يقدر يدخل مول بيكوب من ديك الجهه ويدور شي بحال رومبوان، هوب يخرج من الجهه الاخرى، والكراس يكونوا في الوسط. صافي منها يسون بروتيجي، ومنها
كاين الكرياج داير بهم الحيط غيديروا العساس ديالهم ترونكيل يا با دو سوسي يا با دو سوسي. هادشي اللي كاين وليبيريو داك الباركينغ ديال الجامع يرجع كما كان يبقاو يدخلوا فيه الناس ديال ديال الجامع اللي بغى يصلي في الجامع داكشي بقى يدخل اللي بغى يصلي في الجامع دابا يبقى يبلاصي طوموبيلته في داك الباركينغ. Alors attendez la deuxième partie, je vais vous montrer le jardin. Normalement il y a un autre jardin اللي تيمشيو ليه الناس لي زاميكال يعني كي سوفيزون بوغ هاد لا دونسيتي ديال البشر اللي كاينه هنا اللي ساكنه الكثافه السكانيه اللي ساكنه في هذا لو سيكتور هذا لا دونسيتي ديالو راه اللي ابسوربي بار داك لو جاردان اللي نوريكم tout de suite. À tout à l'heure.